السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس تعليم العتيق المستوى السنة السادسة ابتدائي. الدرس ديال اليوم هو درس اللي هو ما كاينش في المقرر، ولكن درتو علاش؟ حيت عندنا دروس اللي كتعتمد على الجانب المعرفي ديال هذا الدرس. غنشوفوا جوج ديال الافعال اللي هما être et avoir و présent. غنشوفوا هاد جوج الافعال، غنشوفوا شنو هما الخصائص ديالو. بطبيعه الحال في نفس الوقت غنشوف لي برونو بيرسونيل، شنو هما لي سينغولي، شنو هما لي بلوريال. هادشي اللي غادي نشوفوا في هاد الفيديو. قبل ما نبدا الشرح ديال الدرس، كنتمنى ان الدروس اللي درنا كتستافدوا منها لاكبر قدر ممكن. ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو لي فيديو باش يوصلوا اكبر عدد ممكن من الزملاء ديالكم والاصدقاء ديالكم على بركة الله. عندنا être avoir être avoir être et avoir. être كنستعملو الا غادي نوصف اما نوصف راسي جو سوي كونتون، انا فرحان. جو سوي يعني كنوصف جو سوي كونتون، يعني هنايا لو فيرب être كيتستعمل للوصف. لو فيرب avoir كيتستعمل للملكيه، يعني الا غادي نسب شي حاجه لراسي. باغ اكزومبل جي ان ليفر، جي ان كايي، جي اون تروس. يعني هنايا بغيت نقول بانه راه عندي شي حاجه كنمتلكها ديالي. هذا هو الفرق بين être و avoir. يعني être و avoir غنشوفوهم او بريزون بطبيعه الحال، يعني غنشوفوهم او بريزون بطبيعه الحال، يعني بطبيعه الحال غنشوفو لو فيرب être et avoir او بريزون. وكما قلت لكم هذا الدرس درتو حيت عندنا واحد الدرس اللي غادي نحتاجو فيه هاد être و avoir، ولا غير avoir بوحدو، وغادي نشوفوه من بعد على بركه الله. être je suis انايا، يعني الا بغيت نوصف راسي دابا نقول لك جو سوي كونتون، انا فرحان. جو سوي كونتون. tu es content. il est content. elle est content. الا كانت فيمينا. جو سوي كونتون انا فرحان. tu es content انت او انت بجوجهم يعني كيتستعملوا. حتى جو سوي جو راه الماسكولين او فيمينا، المذكر والمؤنث. tu كذلك المذكر والمؤنث. tu هو او هي بحال جو يعني انت او انت، ولكن il elle هذا فيه جوج. il اللي فيه واحد elle ماسكولين، elle féminin. عفوا. je tu il. nous vous il avec s, elle deux l e s. عندنا je tu il singulier. je tu il singulier المفرد. je tu il elle هذا ديال المفرد ديال واحد. je انا، tu il، elle féminin. je tu il singulier. nous vous il avec s, elle deux l e s. nous vous il avec s, deux l avec s pluriel اللي هو الجمع. le verbe être. je suis, tu es, il est. je suis S-U-I-S. je suis S-U-I-S. tu es E-S. il est E-S-T. nous sommes S-O-2-M-E-S. S-O-2-M-E-S. nous sommes S-O-2-M-E-S. vous êtes E accent chapeau ou la E accent circonflexe. vous êtes E accent chapeau T-E-S. ils sont, elles sont. هذا بالنسبة l'auxiliaire être ولا le verbe être. غنعاود. être je suis, tu y es, tu y es, ماشي tu y as.
قلتي غنمشيو لافواغ. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. هذا بالنسبة للأوكسيليير être. L'auxiliaire avoir ولا le verbe avoir نفس الشيء عندنا singulier وعندنا pluriel. عندنا je, tu, il singulier, nous, vous, il pluriel. D'accord? Maintenant, je, tu, il singulier, nous, vous, il pluriel. Le verbe avoir. J'ai, ai, tu as, as, صرت البال. هنايا tu y es, es. هنايا tu as, as. هنا كيوقع واحد المشكل ديال الخلط بين être و avoir. باش نعاونكم شنو هو الفرق بين être و avoir. إلا لاحظتوا avoir باش بادي اش من حرف؟ بادي بحرف ا. يعني جي هو عاوتاني بادي به. avoir j'ai ai, tu as as, il a إلا لاحظتوا كلشي avoir أصلا فيه avoir فيه وإلا كنصرفو كيبدا بأ. هذاك الآخر راه إتخ باش ما يتخلطليكش إتخ مع avoir j'ai ai, tu as as, il a هذا راه singulier, je, tu, il. داكوغ. هنا درنا جي apostrophe حيت نورمالمون الأصل ديال هذا هو جو، ولكن تلاقاو جوج ديال لي فويل كنحيدو الأول. يعني جو إي جات ثقيلة جي ai, tu as as, il a elle a, nous avons avons, vous avez avez, ils ont, elles ont, ont, ils sont fait sont, sont, هنايا elles ont ولا ils ont, ont. غنعاود avoir j'ai ai, tu as as, il a هذا singulier مفرد. j'ai كما قلت لكم لو فيرب avoir يتستعمل الملكيه. الا غنملك شي حاجه j'ai un frère, j'ai une sœur عندي واحد اخ, j'ai une عندي اخت, j'ai un père, j'ai un grand-père. يعني هنايا j'ai ديالي. j'ai une maison, j'ai une voiture عندي دار, عندي السياره الى اخره. عفوا. j'ai ai, tu as as, il a, elle a جوجو. il a يعني عنده او عندها elle. tu as عندك باغ اكزومبل غنقول لك tu as une bonne note عندك نقطه زوينه. هادشي اللي كنتبع لكم كاملين. tu as une bonne note عندك واحد النقطه جيده, يعني جبتي نقطه مزيانه. tu as une bonne note. nous avons عندنا حنايا جمع pluriel, nous, vous, il avec s pluriel. nous avons عندنا nous avons de la chance عندنا الحظ, يعني الحظ ديالنا مزيان. عندنا الزهر حنا بالدارجه كنقولوا الزهر. nous avons de la chance عندنا الحظ, عندنا الزهر ديالنا. nous avons de la chance عندنا الزهر. vous avez des problèmes, vous avez des problèmes عندكم مشاكل. vous avez des problèmes. ils ont raison عندهم الحق. أنهم في داكشي اللي قالوا عندهم الحق. elles ont raison, elles ont raison عندهم الحق. elles ont raison. elles ont de la chance عندهم الزهر. elles ont de la chance. يعني هنايا الفيرب افوار كنديرو الا غادي نملك, الا غادي لامتلاك شيء. لو فيرب اتر الا غادي نوصف. هادشي مهم باش تعرفوه, باش تعرفوا الفرق شنو هو بين لو فيرب اتر و لو فيرب افوار. وهذا باش ما يدخلش لكم حيت كيتخلط. لو فيرب سمعوا افوار باش بادي افوار بادي با, يعني كلشي اللي فيه جي اي, tu as as, il a nous avons avons, vous avez avez, ils ont ont. غير هذا في الاخر فيه او, كلشي فيهم جي اي, tu as as, il a nous avons avons, vous avez avez, ils ont ont. داكوغ. انا هذا الدرس كما قلت لكم راه ما كاينش في المقرر, هو عباره عن مراجعه, ولكن عندي واحد الدرس اللي ضروري خصكم تعرفوا فيه اتر ولا افوار. غير افوار بعداك بور لانستون. يعني هذا الدرس افوار باش تركزوا عليه باش نعرفوا الفرق
باش نقدروا انكم تواكبوني في الدرس المقبل ان شاء الله. كنتمنى ان الدرس مفهوم، كنتمنى لكم التوفيق. كما قاعده ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى ذلك الحين كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.